وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كيف ما سبق ووعدتكم انني الدرس المقبل او الدرس اللي غادي نطرقوا له هذه الحصه هذه هو درس لا نيغاسيون، بيان لا لوسون دو لا نيغاسيون، درس النفي. الوغ كيف ما كتعرفوا النفي لاش كيصلح؟ مثلا كنبغي نفي شي فعل. مثلا نعطيكم مثال باش تكون لانتروداكسيون او المقدمه. مثلا جو مونج une pomme. alors هاد الجمله هادي بمعنى اكل تفاحه. je mange une pomme. هادي جمله على فورم افيرماتيف او لا قبل ما نفيها. نحاول نكتب لكم لا فورم افيرماتيف. داكوغ. الا بغيت نرجع هاد الجمله على فورم نيجاتيف او لا على فورم اللي كيعني ان هاد الحاجه ما دارتش، او لا كنبغي نفي هاد الجمله هادي اكل تفاحه، لا بغيت نقصد انني ما كناكلش تفاح. الوغ شنو كنستعمل واحد لي مو دو لا نيغاسيون هما كثارين. كاين بزاف د الانواع غنتطرقوا لهم نوع بنوع من الاسهل الى ما هو اصعب. مثلا الجمله اللي عندنا دابا جو مونج لا بوم ولا جو مونج اون بوم، هاد الجمله ما كتوفرليش على واحد الكلمات اللي من خلالها واللي هي كتخليني نختار واحد النوع ديال النيغاسيون. هذه كتسمى جمله بسيطه جدا، جو مونج اون بوم، السوجي لو فيرب او الكومبليمون. الوغ في هاد الحاله هذه كنقلب على الفعل او لا لو فيرب. كيف ما كتعرفوا ان جو مونج اون بوم pour trouver le verbe ou là باش نوجد le verbe الفعل كنطرح السؤال je fais quoi. je fais quoi. alors je mange. alors le verbe هنايا هو mange وراه مصرف في البريزون في الحاضر. باش نلقى لا فورم المعاكس اللي هو النيجاتيف، هنا عندي قلنا فورم افيرماتيف، الجمله ما منفياش. باش نلقى الجمله منفيه ولا لا فورم نيجاتيف كنقلب على لو فيرب اللي هو هذا je mange une pomme. je fais quoi? je mange. c'est ça le verbe ولا هذا هو الفعل. باش نحطها لا فراز على فورم نيجاتيف يكفي انني نوجد لو فيرب ونوضع لا نيغاسيون. الوغ في هذه الحاله بما ان لا نيغاسيون سهله جدا غنستعمل نو با. الوغ نو با. وهاد لي بوانتيي هادو كنجيو كنونكادري بهم لو فيرب. غادي ندير لكم المثال يعني غنطبقوه وغادي يتشرح اكثر. الوغ كنحتفظ بلو برونون ولا لو سوجي جو ولو فيرب اللي قلنا كنبحثوا عليه في لا فراز هو هذا جو مونج. كيكفي انني ناخذ هاد لي مو دو لا نيغاسيون ولا هاد الكلمات ديال النفي كنكتب نو في اول او لا قبل لو فيرب و با كنكتبها مباشره بعد الفعل او لا من بعد لو فيرب، وكنكمل الجمله ديالي بدون تغيير. وبهاد الترانسفورماسيون ولا بهاد التحويلات اللي درت بهاد الاضافات اللي ضفت كنكون حصلت على لا فورم نيجاتيف. غنزيد نشرح لكم. انا حاولت نبدا بالمثال لان الا عطيتكم المثال غادي يكون الشرح اسهل وغادي تفهموا اكثر. الوغ الجمله الاولى هي جمله عاديه، شي حاجه كنديرها جو مونج اون بوم بمعنى جو مونج اون بوم كناكل تفاحه. هذه كتمنى اولا كنمعنيو ان كليت تفاحه يعني لا فورم افيرماتيف. الا بغيت نعني انني ما كليتش داك التفاحه كندخل لا نيغاسيون النفي. ولا نيغاسيون لا بلو فاسيل ولا اسهل ما كاين في لا نيغاسيون هي نو با. بحال بغينا نقولوا بالعربيه لا اكلت التفاحه، لم اكل التفاحه، بحال اللي كنقول لا شي حاجه ما درتهاش. الوغ لم اكل تفاحه. الوغ جو كنحتفظ بلو برونون كيف ما هو جو، كنقلب على لو فيرب اللي هو مونج في هذه الحاله هذه ولا في هذه الجمله كنكتبو وكنكتب نو او الجزء الاول من لا نيغاسيون قبل. نحاول ندير لكم الفلاش او الاسهم. نو كتكتب مباشره قبل الفعل افون لو فيرب
ou pas كتكتب مباشرة بعد الفعل أو لا après le verbe باش كنحصل على جملة على forme négative أو لا منفية. Je ne mange pas une pomme. يعني لي شونجمون ولا يعني التغييرات اللي طرأوا من الجملة الأولى للجملة التالية هي أنني ضفت ne ou pas. غنحاول ندير لكم بالفلوريسون. هاد ne ou pas كيتسماو لي مو دو لا نيغاسيون ولا هادو هما لي مو ولا الكلمات اللي كيساعدوني باش ندير النفي. هذا ابسط مثال او لا ابسط حاله. نمروا للحاله المواليه. من هاد الحاله هذه غادي نحاولوا ناخذ مثال الجمله ملي كتكون كتحتوي على واحد لو تيرم ولا واحد الكلمه واحد لادفيرب. نمروا للحاله الثانيه او للمثال الثاني. منين كتوفر لي الجمله على واحد الكلمه ولا واحد لو تيرم هذاك لو تيرم حنا غادي ندرجوا المثال ومن بعد غتفهموا علاش كنهضر اولا المثال على ايش كيحتوي. مثلا نعطيكم مثال. Je révise toujours mes leçons. هذه جمله كيف ما سبق وشرط على فورم. غنحاول ندير لكم غير لابريفياسيون او لا نحاول نكتب غير لا بروميير لتر اف يعني فورم افيرماتيف يعني هاد لو ا يعني افيرماتيف يعني ما منفياش الجمله ما منفياش. alors je révise toujours mes leçons. الفرق بين هاد الجمله ولا هاد لا فراز ولا فراز الاولى هي ان في هاد الجمله هذه ولا في هاد لا فراز عندي واحد لو تيرم. هاد لو تيرم شنو هو؟ toujours دائما بمعنى دائما. toujours كتعني دائما هو ادفيرب. وادفيرب شنو معناته؟ يعني واحد الكلمه اللي كتضاف للجمله باش كتوضح لنا الفعل اكثر كيفاش دار الفعل. alors je révise mes leçons كنراجع الدروس ديالي ولكن ملي كنضيف لها je révise toujours دائما كنراجع دائما الدروس ديالي. alors هاد الجمله هذه بما انها كتحتوي لي على هاد لو مو توجور سنعقلوا عليه هاد لادفيرب توجور هذا كيخليني ما نختارش نو با لا نيغاسيون نو با نو كنمشي لنوع اخر ديال لا نيغاسيون ملي غنسالي غندرجهم لكم كاملين اللي هو نو نكتبوا بالاحمر نو جامي. يعني الا لقيت في لا فراز توجور اوتوماتيكمون كنختار نو جامي. الا لقيت لا فراز ما فيها حتى شي مو من هادو اللي غنلقاو ان شاء الله كنلجأ للابسط ولا اسهل نيغاسيون اللي هي نو با. alors نكملوا مع المثال اللي بدينا به. je révise toujours mes leçons ملي كنبغي ندير لا alors نكملوا مع المثال الموالي كيف ما سبق وقلت لكم كيتوقف اشاك في التليفون. alors je révise toujours mes leçons. قلنا بان الجمله ملي كتكون كتحتوي quand il contient le mot toujours ملي كيكون فيها لو مو توجور اللي كيعني لنا دائما كنستعملوا لا نيغاسيون نو جامي. alors غنطبقوا نفس الطريقه بالنسبه للمثال الاول غنطبقوها في المثال الثاني بمعنى غنقلبوا على لو فيرب. alors je fais quoi ou bien je fais toujours quoi. alors باش نلقى لو فيرب كنبوزي هاد لا كيسيون ولا كنطرح هاد السؤال. alors je révise وراجعوا هذا هو لو فيرب اللي عندي je révise. alors دائما كناخذ لو فيرب وكان انكادريه اولا كنأطرو بهاد لي دو مو كنكتب لو نو avant و jamais après. ولكن كاين واحد شونجمون اللي غادي نطرقوا له من بعد ما غنكتب لكم المثال اولا لا فراز على فورم نيجاتيف. فورم نيجاتيف خديت اول حرف من كل كلمه. alors je ما كتبدلش. لو فيرب قلنا هو هذا révise. اكيد قبل لو فيرب كيف ما سبق ودرت لكم هنايا الاشارات اولا الاسهم قبل لو فيرب غنكتب نو هاد لا بروميير بارتي ديال لا نيغاسيون ولا ديال النفي وغنجي وغنكتب جامي ابري. alors je ne révise jamais. ولكن هاد لا فراز هادي ما غاديش نجيو نكملها نو غادي نحاول في المثال ديال لا نيغاسيون ولا لا فورم نيجاتيف ما غاديش نولي نكتب هاد لو مو توجور يعني هاد لو مو توجور ما كيتعاودش في لا فورم نيجاتيف.
Alors, je ne révise jamais mes leçons. كندوز automatiquement mes leçons. وهكا كنحصل على لا فراز على فورم نيجاتيف او لا فراز منفيه، الجمله منفيه. je révise toujours mes leçons، كنراجع دائما دروسي. او لا اذا بغيت نقول العكس ديال هذه الجمله هذه، je ne révise jamais leçons pardon je ne révise jamais mes leçons، بمعنى ما كنراجعش ابدا دروسي. وبيان سور هادشي ما خصناش نديروه. الوغ جامي كتعني لي ابدا، و توجور كتعني لي دائما. الوغ الحاجه اللي غادي نبغي نوضح اكثر ولا غادي نحاول نزيد نعاودها، ان لا فراز ملي كتكون عندي فيها توجور بمعنى دائما، ملي كنبغي نوجد لا فورم نيجاتيف كنكتب جامي اولا كنختار لا نيغاسيون نو جامي. وبيان سور في لا فراز الثانيه ولا في لا فورم نيجاتيف ما كنحتفظش بتوجور، ما كتبقاش عندي في لا فراز على فورم نيجاتيف. جو نو ريفيز جامي مي لوسون. غادي نتطرقوا للمثال الثالث. الوغ نعطيكم مثال باش تعرفوا فوقاش كنستعمل لا نيغاسيون المواليه. مثلا نعطيكم جي encore d'argent. Bien sûr, la phrase à la forme affirmative, يعني ما منفياش. J'ai encore d'argent. شنو المعنى ديالها؟ عندي مازال الفلوس أو لا لدي المزيد من النقود. J'ai encore d'argent. alors نفس الحالة اللي شرحت لكم في المثال الثاني غنشرحها لكم في المثال الثالث. بما أن الجملة كتحتوي على واحد لو تيرم ولا واحد لادفيرب اللي كيوضح لي الفعل كيفاش دار اللي هو encore، نحاول نستعمل لي فليوريسون باش كتوضح لك اولا كتوضح لكم الكلمه اللي كتغير لي لو شوا ولا الاختيار ديال لا نيغاسيون. بمعنى جي encore d'argent بويسكو عندي اولا بما انه عندي encore اوتوماتيكمون ما غنختارش نو با وما غنختارش نو جامي، غنختار النوع الثالث ديال لا نيغاسيون اللي هو نو بلو. الوغ على حسب الجمله علاش كتحتوي غادي نختار لا نيغاسيون. نعطيكم المثال كيفاش كيولي اولا لا فراز كيفاش كتولي على فورم نيجاتيف. دائما كنقلب على لو فيرب. جي encore d'argent. alors le verbe هو est، c'est le verbe avoir. et j'ai عندي. alors toujours la même règle اولا نفس القاعده، كناخذ لو فيرب وكنأطرو اولا كنأونكادريه. قبل كنكتب نو قبل منه بيان سور، و من بعد منه كنكتب بلو. الوغ اي هو لو فيرب بيان سور قبل منه غادي ندير نو ومن بعد منه غندير بلو. لحد الان واضح؟ الوغ الحاجه اللي غادي نحاول نشرحها لكم هي انه ملي كيكون عندي لو فيرب مبدوء بفويل، وهنايا عندي لو ا سي ان فويل ou bien c'est une voyelle. alors كنحاول سمحوا لي alors غادي نكمل معكم. بما ان لو فيرب مبدي لي بفويل alors غادي نحاول نيفيتي لي دو فويل وكنحيد لي سابقه وكندير apostrophe. je n'ai plus. ودائما هاد لي مو اللي كيخليوني نختار لا نيغاسيون ما كنعاودهمش في لا فورم نيجاتيف، كيف ما توجور ما كنعاودهاش encore، ما كتعاودليش في هاد لا فراز وكنكمل لا فراز ديالي عاديه. je n'ai plus d'argent. كنتمنى ان يكون مفهوم. alors ne avant le verbe plus après le verbe، هذه قاعده فيهم بثلاثه يعني دائما كنطبقوها، ان ne avant ou plus jamais ولا pas كتكون après le verbe. alors لحد الان شفنا ثلاثه ديال الانواع ديال لا نيغاسيون، نو بلو و نو جامي و نو با، اللي هي اسهل. هي منين كتكون لا فراز ما متوفراش على توجور اولا ما فيهاش توجور وما فيهاش اونكور. غادي ندوزو للنوع الثالث اللي هو حتى هو سهل جدا. alors نبقاو دائما في لا لوسون ديال لا نيغاسيون. نعطيكم مثال. j'ai quelque chose
dans mon sac. J'ai quelque chose dans mon sac. Bien sûr, هاد la phrase à la forme affirmative. يعني ما منفياش. باش نوجد la forme négative. La forme négative. Alors كنقلب في la phrase واش كاين داك لي termes اللي كيخلوني نختار واحد النوع معين ديال la négation. Alors بما ان la phrase عندي j'ai quelque chose dans mon sac. Alors la forme ولا le terme اللي كيخليني نختار واحد النوع ديال la négation هو quelque chose. Alors une fois كنلقى ولا غير نلقى quelque chose في واحد الجمله dans une phrase automatiquement كنختار واحد النوع اخر. ما كنختارش ne pas, ما كنختارش ne jamais وما كنختارش ne plus, mais كنختار ne rien. هذا نوع اخر ديال la négation. غادي ندوزو للمثال اولا ندوزو لا فورم نيجاتيف من خلال هذا المثال هذا. toujours le verbe c'est est, c'est le verbe avoir. عندي j'ai quelque chose dans mon sac. عندي شي حاجه في الكارطابل ديالي اولا عندي في الصاك ديالي. alors كنكتب لو برونون ما كنشونجيش. كيف كتشوفوا هنايا عندي هنايا فوايال سي بور سولا اولا لهذا ما كانش عندي لو او. مني كنرجع انني غنكتب لو نو كنرجع لو او. انا غادي نشرح لكم وغنولي نرجع لهاد النقطه هذه لان مهمه. الوغ لو فيرب قلنا هو اي. بما ان ما غاديش تبقى لي بجانب او يعني دو فوايال لهذا حيدناها ودرنا ابوستروف غادي ترجع لي. قلنا بان لا نيغاسيون ملي كيكون عندي لو فيرب كان اونكادري بمعنى نو كتكتب هنا و غيان غتكتب لي من بعد لو فيرب. الوغ الحاجه اللي غادي نديرو اولا الشونجمون ولا التغيير اللي غادي يطرا هو انني بما ان كاين عندي فوايال متبوعه اللي هي او متبوعه بفوايال ديال لو فيرب كان كيف ما كنقولوا باللغه العربيه اذا التقى ساكنا فاحذف ما سبق. لا ميم شوز ملي كيكون عندي دو فوايال كنحذف الفوايال الاول. الوغ غادي تعطيني جو ني وبيان سور بما ان عندي كلكو شوز غادي تعطيني لا نيغاسيون ولا غادي نضطر نستعمل لا نيغاسيون نو غيان. جو ني غيان. واكيد كيف ما الامثله اللي سبقت ان هاد لو مو ولا هاد لو تيرم اللي كيسهل عليا لو شوا ولا الاختيار ديال لا نيغاسيون ما كنوليش نعاودو في لا فراز نيجاتيف. اذا المور نيشان غادي نكمل لا فراز ديالي دون مون sac. Je n'ai rien dans mon sac. Alors le verbe كان encadré بنو rien. نتمنى بان الدرس يكون كان مشروح بطريقه يعني مفهومه وان شاء الله الا بغيتوا تزيدوا تفهموا هاد لا نيغاسيون نحاولوا نديروا دي زيكزيرسيس اولا تمارين باش نشرحوا اكثر. ولا كانوا عندكم شي تساؤلات في لي كومونتير ان شاء الله ما نكرهش ان لي كومونتير يكونوا فيهم مجموعه ديال الاسئله باش نعرفكم واش فهمتوا هاد الدرس اولا ما فهمتوش. وبالتوفيق ان شاء الله والله ييسر ما هو احسن ونهاركم مبروك.